السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم. ميزة جديدة تمت إضافتها إلى استوديو اليوتيوب على الديسكتوب، ظهور الأداة الجديدة الخاصة بعلامة تبويب جديدة الخاصة بالفيديوهات الشورتز أو الفيديوهات القصيرة مؤخرا إلى كما قلنا سطح المكتب من أجل التحكم في الفيديوهات الخاصة بك. فإذا قمنا بالذهاب إلى المحتوى الخاص بنا تقوم بالدخول إلى استوديو اليوتيوب، بعد ذلك تذهب مباشرة إلى المحتوى. بعد ذلك هنا سوف تشاهد الفيديوهات القصيرة التي تتوفر عليها القناة الخاصة بك. كما تلاحظون هذه هي كما قلنا الميزة الجديدة، وسوف نقوم بشرح التفاصيل الكاملة حول الميزة. فاليوتيوب قامت بإضافة علامة تبويب مخصصة للفيديوهات القصيرة أو الشورتز على سطح المكتب. أعلنت اليوتيوب على أنها قامت إضافة علامة تبويب مخصصة للشورتز أو الفيديوهات القصيرة على منصة استوديو ديسكتوب الخاصة به، مما يجعل من السهل على المبدعين أو منشئي المحتوى وتنظيم محتواهم القصير أو فيديوهاتهم القصيرة. هذه الخطوة تأتي في ظل استمرار زيادة شعبية الفيديوهات القصيرة أو ما يعرف بالشورتز على منصة اليوتيوب وغيرها من مواقع التواصل الاجتماعي التي تعتمد على وجه الخصوص على الفيديوهات القصيرة التي أصبحت تلقى اهتمام كبير لدى المتتبعين، والتي تم إطلاقها أول مرة في يوليو سبتمبر 2020. كذلك هناك تهدف الفيديوهات القصيرة أو الشورتز إلى توفير تجربة ممتعة وسهلة للمبدعين والمشاهدين على الهاتف المحمول. وفقا لما جاءت به كما قلنا منصة اليوتيوب، يشهد أكثر من 1,500,000 مستخدم مسجل الدخول إلى الشورتز شهريا. كما أن الشورتز أو ما يعرف بالفيديوهات القصيرة تحظى بشعبية كبيرة لدى منشئي المحتوى أو المشاهد بصفة عامة، الذين يستخدمونها لتقديم محتوى مبتكر ومميز على وجه الخصوص. فبالنسبة للتحديث أو منشئي المحتوى الآن الوصول إلى الفيديوهات القصيرة الخاصة بهم بسهولة أكبر، وتحريرها وحذفها وتحديثها، كما يمكنهم أيضا مراجعة أداء الفيديوهات الخاصة بهم والحصول على إحصائيات مثل المشاهدات والإعجابات والتعليقات. وتقول اليوتيوب على هذا الخصوص أن هذه الميزة الجديدة تهدف إلى توفير تجربة أفضل وأكثر تنظيما لمنشئي المحتوى أو المبدعين. وكما أن اليوتيوب شورتز تعتبر ميزة مثل هذه الميزة ميزة مثيرة للمنصة، حيث توفر فرصة للمبدعين للتعبير عن أنفسهم وبطريقة جديدة ومختلفة. كما أن اليوتيوب توضح دائما بأنها ملتزمة بدعم منشئي المحتوى لتزويدهم بالأدوات اللازمة لتحقيق النجاح على المنصة، وتضيف أنها تعمل على تحسين وتوسيع ميزة الفيديوهات القصيرة في المستقبل الأيام. إلى هنا أكون قد انتهيت من هذا الموضوع. أتمنى أن تكون الحلقة وكذلك الموضوع قد نال إعجابكم. لا تنسوا دائما دعمنا بالنقر على زر لايك للفيديو، الاشتراك في القناة. شكرا لكم على المتابعة، إلى حلقات قادمة بحول الله.